خير ابن عمي، في شيء؟ لا ما في شيء، رجعي نامي. كلهم لدينا يا حسرة علينا، سكرنا ابواب المحبة وعلى الغربة تربينا. يا اخي انتم ما بتعرفوا شغلوا ببور، هذا الببور تشعيله له اصول، اصول يا اخي. ابو عارف شيل واني شيل واني هيك زبون ما راح يفهم عليك. جرب له يا شعل له يا قدامه. شلون ابو سطيف؟ يعني علمه كيف يشعله بالبيت. هو هيك. شوف اخي، هي اسمها التنفيسه، هي التنفيسه بنسكرها وبنضرب بالمنفاخ ضربتين بيطلع الكاز، شايف؟ شايف. بنسكر بنفك التنفيسه، بنجيب الكبريته وبنشعل. ها تمام، هلا هيك شعل، نستنى عليه شوي ليحمى الراس. وهلا بعد ما يحمى الراس بنسكر التنفيسه وبنضرب بالمنفاخ. هلا هيك بتصير النار زرقاء، تمام شايف؟ ها ليحمى الراس تمام. بنرد بنرجع بنعمل نفس العملية. ها شفت النار ما.